راسك، انا ذاك على ربي وعليك. وانا فاه تكل عليا انا. شوف، انا نديت النهار وهضرت مع واحد صاحبي وقال لي الصاله ماشي مشكل، ما بقاليش في costume، الكباش، الكاطو والعشاء وصدقه، ما تقولش بزاف، 16 مليون برك. عاود لي، شو الحساب، عاود لي. الكباش، ال gâteau، العشاء وال costume والصداقة 16 مليون. ça y est، دروك بديت نفهم. ها ها، واللي باغي يتزوج يا صاحبي، ها خرجها لي طاي طاي، كاع الناس على بالها وانا ما على باليش. وهذه المخلوقه وين غادي تسكنها؟ نسكنها في قلبي يا عمي ميمون، في قلبي. تما نهار اللي يبغوا يزوروك نروح نجيبوا bistouri هكا باه نطلعوا لك. هيا هيا هيا، روح خدمتك، روح. الزواج كاع باش يزعقوا. تكل عليك عمي ميمون. تكل عليا، تكل عليا، انا مانيش تاكل على روح. تكل عليا. وهذه 3 ملايين من عند الميمونة راجلي مولا القهوة، خموس وجمالين عليه في خاطر المخ والمرأة ديالو الجديدة، الله يبارك عليها. ولولو ينسى ولولو. زغرتو زغرتو، ضروسة طلعت في زغريتها وحده. كثر خيرك عمي ميمون، كان ماشي انت راني بسيط. راك مباسي صح. صالة هذه هي اللي قلت لي عليها تاع صاحبك، ها والله لا تشبه تاع ميمون. عمي ميمون، قول 16 مليون تاعي اللي لميتهم، و18 مليون تاعك، و32 مليون تاع اللي سلفتهم، و33 مليون تاع العرس، وهي ما شرطك 16 مليون برك. رجعهم لك يا عمي ميمون، رجعهم لك. استقامت لك 64 عام وخمس شهور تاع خدمة، وكنت بغيت تردهم لي ولادك هما يردوهم لولد ولدي. خاطرش هذاك الوقت انا نكون disparu. عروسة يا مبروك الحال. حكمت لك. ها هاد الاغنية انا سامع بها انا كاع شحال راهي مقيومه هاد الاغنية هذه. ما فهمتش. قول لي، طفله تعرفها مليح؟ شكون؟ مريم، مريم الزين، زين العربية، سواد العينين والحاتم مفروش كيف الزربية، الصوت الحنين في القرجومة العسلية، الكلام رزين وما دارت فيا. هاك هاد القهوة ديال هذاك المسكين وديها لها في الصينية، راهي قرا عنده ساحتين، دير فيا وفيه مزية وبركة ما تنرفي فيا. الصح ماهوش في الزين، الزين ما يبني خيام. ما ولاش في الزين عمي ميمون، مريم واحد ترسانة، واحد الحنانة، واحد la gentillesse، واحد la tendresse، واحد الظرافة، واحد القلب شحال خفيفة. حسها ما تسمعوش، وكي تعطي صوتها ما تشبعوش. يا مريم يا مريم يا مريم، لمن القهوة؟ ما تفاهمناش هكذا، ملي تخرج الصباح ما توليش لليل. كيفاش تزوجت بيا انا ولا بالقهوة؟ عندنا 9 شهور زواج، 9 شهور راك دير فيا هكذا. اطلعي للدار، واش جابك القهوة؟ في الدار نهضروا، طلعي اطلعي. اسمعي يا بنتي، ما تقلقي روحك ما والو، انت راكي مريضه وماشي مليح لك هذا الزكا، ها حافظي على روحك يا بنتي. ما هدرتش معاك انت، هذا كامل على جال زوج دورو اللي راك تمدلو فيهم، ما يكفيونيش حتى باش نشبح روحي. تشبحي روحك وانت يا شابه كيما هكا، ها شنو خصك يا بنتي؟ راكي زوينة. خلاص عمي دوك ندبر راسي. وانت زاد لك في الشهرية كيما قلت لي. زادوا لك؟ تبعني. ما تنساش تجيب لي الملفاي تاع السي ميمون كالعادة. شحال من داري تدي شحال؟ ساعات بالي عقلي يا زينة، راسي في الماشينة ونعصر قلبي كيف تشينا، المشاهد علينا، ساعات بالي عقلي. coupez coupez، ما نعاود لك. انا شاهد عليك، راني شاهد عليك واللي راسي غادي يفلت. حط الملفاي وراني حاسبه ونعرف هذا الملفاي وين راه غادي. انا ثاني كتبان لي عقلي يا زينة، مين تشوف المشتريه يكونوا شهود عليك وعليا. على نور راس عمي ميمو. اخي ما تاكش في كلمتك. تاش كلمة هذه؟ كاش ما عطيتك كلمة انا؟ لا تعاوني. شوف اولدي شوف، على بالك زواج عام تدبيروا ليلة، يعني قصدي الا تكونوا متفاهمين. عمي ميمون انا ومريم رانا متفاهمين وسطرنا حياتنا كيما نحبوا. ديسيدينا كل عام طلبوا دار اسبانيا، موريسيا، فالنسيا، كاتالونيا، مدريد، مورينيو، غوارديولا، بلاصة ما نخلوها غير انا وياها وزوج ولادنا. هذا ما كان. جوج ولاد قالوها قبلك ولاو يغلو. راني نقول لك عمي ميمون طفل وطفله. الطفل قول لي واش نسميه؟ ميمون جونيور. على تقي في روحك. والطفله وردية. حبيت نقول كنت كبرت ولي خالتي وردية. تنخلفها لولدي ان شاء الله. يا اخي تعاوني يا عمي ميمون. واش قلت؟ ماما بعلام ضربني. بعلام رياح. كنت نضرب سامية قصتها. كيفاش هذا تضرب سامية؟ ما تضرب حتى واحد، ريحوا عاقلين، هبلتوني نهار كامل وانتم تضربوا. مشي تلعب مع خوتك. روحي يا ولاد روحوا خلاص، هدني روحك، بو عليك راكي ثقيلة ومريضة، واش بك؟ كيفاش تحبيني نهدن روحي؟ عييت معاهم نهار كامل وهما يتضربوا ما يريحوش، نهار كامل وانا وحدي معاهم وهو يضل مخبي راسه. خلاص هذه هي البنات وهادو هما الاولاد، ولازم تسعفيهم، والتربية ماشي سهلة، والنساء كيما هكذا لازم تحكي تشد الدار، والراجل هو اللي شاقي لبرا. بنتي وش يوكلها الاولاد ولا وش يلبسهم وش يوكلهم وش هذيك الشهرية العزيزة اللي يجيب بها اللقمة. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. ورجو يديك. ها جيت بيديك فارغين ما جبناش الملفاي. حشم يا ولد تحشم. أنا نحب الكروكي، بابا كل يوم يجيب لنا الميزان. روح تلعبوا منا، روح تلعبوا، روح باش تلعبي مع اختك انت مريم. مخ ثاني نوع عنهم شوية، ها تدخل عليهم mille-feuille. على بالك راه كاين كروكي، رانا هنا بالكروكي، ها وانا حاسب الملفاي راه ينباع. ميمون. مساء الخير خالتي وردية. عسلامتك وليدي، جوزوا تشربوا شوية اتاي، اليوم العشاء عندنا واحد ما يتحرك. صح خالتي وردية معليش، غدوه ان شاء الله لازم بكرو عندنا صفر. اما لي صاي، ها وجدتوا ال passeport تاعكم الفيزا ليبي؟ راهو شرانا التيكيات من خروبه. غادي تهودوا لاسبانيا على la gare routière. اسبانيا اللي شافها من les fiançailles ما بان عليها حتى خبر. شوفي يا بنتي، في هذا الدنيا ما يبقوا غير les souvenirs، ولا لا سي المخ. شحال قلت لي ولاو عندك دراري؟ ما صرا والو، الكيسان تكسروا هذا ما كان. العين كان جاية فينا جات في الكيسان. على بالك كي حكيت له عليك قال لي نعاونكم كيما حبيت، وكي حكيت له وهضرت له بزاف عليك رد عليك بلا ما يشوفك، كي يهضر عليك يقول لي عروستي. صار عليك. ها؟ عمي ميمون راني قلت لها بلي تعاوننا وفرحت وراني مسلم عليك بزاف، وانا من جهتي غير تهنى. القهوة نولي نسيرها بال numérique، على بالك نولي ال moral طالع، الريح ما يقيسكش معايا، نسيرها بالسيجار انت ما تامنش. انت عمي ميمون تولي معلم كبير، اهدر يحضر معلم صح. كراني نبلغ معلم تاع خرطي. واش قلت عمي ميمون؟ نتكل على ربي نتزوج وندير دار نفرحك. ها واش قلت عمي ميمون؟ هي صحيح خويا، قلت لها حبه ميلفاي وقراجي، راك تشوف فيها بلي راني وحدي هنا. نستعرف بيك والله، انا نستعرف بيك، جاني retard تخليني حاصل هنا. انا اسمح لي عمي ميمون، ما كامل نجي retard. هذه كاع ماشي خدمة هذه، فاهم؟ وانا تكل عليك عمي ميمون. من اني بايت في السبيطار الله غالب، نزادوا عندي توام طفل وطفله. تانيك وجي مبروك. الله يسلمك. الطفلة سميتها كيما وعدتك ورده، وطفل سماتو هي الجداري على جدها الله يرحمه. حق الخير. اسمع انا مش داير social هنا، فاهم؟ انا عينك تخدم، اخدم، ما تخدمش الباب يخرج جبل. عندك الحق. حسبها سهلة. انا نسوف لقيت روحي وحدي، ثمان دراري ويماهم، حتى اللي ساكن عنده راح يحوسها. فهمتي قلت لي راني سكنها في قلبي ولا الغاشي؟ تحب بصح عمي ميمون la faute نتاعك، انت اللي ما نصحتنيش النهار الاول وقلت لي خطيك. هاي انت على ربي وانت الدار. عمي ميمون واش قلت؟ شوف اولدي، ساعفني ودني في الراي شريك. خسر عليك عمي ميمون، الراي رايك واش بيك؟ طلقها. يانا ويانا يانا ويانا يانا ويانا. يا جماعة نبشركم، هذا رمضان قهويكم عند ميمو خالصين من عند موبيليس. غير رمضان.